السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، رمضان مبارك. مرحبا بكم في مدينة تاجنانت. عندنا جزارة غربي، اللحوم الله يبارك، النظافة كما راكم تشوفوا. Direct رانا مسمين جزارة غربي. مرحبا بكم هنايا، عندنا دجاج fourré، عندنا البوزلوف والحالة هنا، ومرحبا بكم. بوزلوف. انتم رايحين ورايحين انتم. فيه لسان، فيه كلش. خلاص. ندوي. راهو كيما راكم تشوفوا رانا متواجدين في route la gare. عندنا الميني تاعنا، عندنا دوباره، عندنا حميص، عندنا عجة مرقاز، مرقاز en sauce، عندنا كمونيه، لوبيا، عندنا حمص، عندنا دوباره ودواره، وعندنا دجاج مفور، وعندنا بوزلوف عجل اللي راهو عليه طلب بزاف. ورانا نخدموا في الليل ثاني، عندنا شوا mariné ل2 تاع الصباح ل3. مرحبا بكم ان شاء الله. السلام عليكم، رمضان مبارك، كما نقول التاجنانتيه وكامل الامة الجزائرية وكامل المسلمين. مرحبا بكم خاوتي تاكلوا عندنا كما كان الشاف يقول لكم علميني وفي الليل شوا. مرحبا بكم خاوتي من تاجنانت، من داخلها من خارجها، مرحبا بكم. خاوتي كيما عندنا من هيه نسينا خونا ايمن بوقره، حلويات هنا ما شاء الله، كل خير كاين. مرحبا بكم، مرحبا بكم، السلام عليكم.